سبق وكلمتكم عن القط الابيض بتاعي اللي كل شويه يجي يقعد معايا. النهارده بقى انا لاحظت كمان الحاج رمزي عنده قط. دي قطه ولا قطه يا حاج رمزي؟ قطه. دي قطه الحاج رمزي. انا عندي القط الابيض والحاج رمزي عنده القطه البيضاء، ونفكر بقى نجوزهم لبعض. وانت هتكون المأذون. مأذون القط. لا بس حاجه كويسه يعني، القطه مولفه عليك وقاعده لك ماسكه خدمه معاك في الشغل ولا ايه؟ بتقعد على كرسي المكان. بتقعد. لا ما شاء الله والله حاجه كويسه. القطه ديت ما بتصرف حاجه من المصنع، ما بيجي. المفروض يصرفوا لها لانشون وبتاع في الحراسه. قاعده معاك كده على طول. انت اخبارك يا حاج رمز؟ الحمد لله. اخبار الصياده ايه؟ يعني لسه. انا عايز ابقى اطلع معاكم بقى كده رحله صيد ولا حاجه، ولا انتوا ما بتروحوش رحلات؟ مش فاضي. رحلات كتير والناس بتلعب عليها كتير. لكن للاسف بقى مفيش وقت. مفيش وقت. طب خليك بقى مع القطه بتاعتك. القطه احسن. على فكره في ناس بيبقوا عندهم مولفين كده على قطط وحقها. شوف بتخبط على ايدك. يلا خبط على رجلك. تسلم على رمز. تسلم على رمز. انت عارف القطه دي ممكن بس تعلمها تسلم على الناس التانية. قول له سلم على اللي يجي يسلم عليه، سلم عليه بجنيه. ايه رايك؟ سلم على كنا بنروح